بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ومصليا أما بعد. يا إخواني وزملائي، إن الحركة للتحرير من الهند موضوع هام لنا، لذلك اخترت هذا الموضوع بهذه المناسبة السنوية لألقي أمامكم مشاعري وأحاسيسي حول هذا الموضوع. يا إخواني في الدين، هذا من المعلوم لديكم أن بلادنا للهند كانت منبعاً للوثنية البغضاء الفحشاء، وأهاليها كانت بعيدة كل البعد عن الإنسانية وشرافتها. إنها تعيش عيشاً جاهلية، عيشاً أقرب وأشبه بالحيوانية والوحشية، حتى جاء البطل الإسلامي الجريء محمد بن قاسم فنادى أول مرة في دياجير الكفر والشرك كلمة لا إله إلا الله، ونور البلاد بالنور الرباني ورفرف راية الإيمان، ثم تسلسلت الفتوحات الإسلامية للإسلام والمسلمين في هذه البلاد العريقة في الزيغ والضلال، وتدوخ شأنهم شرقاً وغرباً، شمالاً وجنوباً، حتى آلت الحكومة الإسلامية في أسرة مغل التي تولت إلى مدة مديدة، لكن ملوكها الآخرين تغفلوا وتعيشوا، تقاتلوا وتخالفوا، تكاسلوا وتناكبوا. إنهم شغلوا بالمشاغل الذاتية وأعرضوا عن المهمات الحكومية. إنهم شغلوا بالمصالح الفردية وأعرضوا عن المسؤوليات الهامة. يا إخواني في الدين، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن الإنجليز كان في مرصد، إنه منتظراً للفرصة، منتظراً للموقع المناسب، منتظراً للهجوم على البلاد. فهذا كانت له فرصة ثمينة، فتسرب داخل البلاد رويداً وتوغل في إيوان الحكومة شيئاً فشيئاً، حتى تم له النفوذ في طول البلاد وعرضها، وتغلب له الرسوخ في داخل البلاد وإيوانها. فما لبث إلا تحكم وتسيطر على هذه الحكومة الهندية، وعزل الملك المسلم بهادر شاه ظفر ونفاه إلى رنغون، وقتل أبناءه في أبشع شكل وأفظع. يا إخواني في الدين، ماذا وقع بعد؟ ماذا حدث؟ إنه تسيطر ظالماً جابراً، تسيطر حاقداً حاصداً، تسيطر منتقماً للإسلام والمسلمين، فوضع السيف في أهاليها وقتلهم قتلا وسفكهم سفكا ونهبهم نهبا وعذبهم عذابا نكالا. يا إخواني في الدين، في هذه الأحوال البئيسة الضيقة خرج الرجال الغيورون والعلماء الربانيون والأبطال المسلمون والشبان المسلمون الأوفياء، يتجمل بذكرياتهم وتضحياتهم تاريخنا لحركة التحرير. إنهم خالفوا هذا النظام الجائر من الإنجليز، فنفخوا ضدها روح الجهاد والقتال، وتحملوا كل شيء من النفس والنفيسة. هذا تيبو سلطان الذي عانق الشهادة، هذا جعفر تانيسري وأصحابه الذين عانقوا قضاء الشنق باسمين، واشتد جنون بارسا وحول قضاءهم إلى النفي المؤبد. وهذا الشيخ رحمة الله كرانوي والشيخ حافظ زامين الشهيد والشيخ محمود الحسن الديوبندي والشيخ بركة الله بوبالي، وفي الأخير الشيخ حسين أحمد المدني، وما إلى ذلك من العلماء والأبطال المجاهدين الذين أرخوا تاريخاً عظيماً للتضحيات الهائلة والخدمات الجبارة. هؤلاء العلماء ورفقاؤهم الذين قاموا دوراً فعالاً، أدوا فعالاً عظيماً من إشعال الحرب في ميدان شاملي
وإقامة الحركة من المنديل الحريري. إنهم ثبتوا ثبوت الجبال الراسيات حتى فر الإنجليز رافعا ذنبه خائبا خاسرا إلى وطنه الأصيل. فالجملة أن ذرة من ذرات هذه البلاد تشهد بدماء الشهداء المسلمين الذين قاتلوا واستشهدوا في سبيل تحرير البلاد. لكن يا إخواني، أن الإسلام والعلماء هم المتهمون اليوم، فهم غدارون وهم خداعون، وتدس دسائس منظمة لإقلاعهم. بل الطائفات الهندوسية الشريرة ترقم تاريخا ممسوخا مشوها حول حركة التحرير، فتشيع وتعرس عمدا عن التضحيات التي قام بها المسلمون، لكي لا يدعي المسلمون أن نصيبهم أيضا في حركة التحرير، ويحرم عن حقوق الوطن بسهولة ويسر. فيا إخواني، يجب علينا أن نشعر بدسائس أعدائنا ونجيبهم جوابا مسكتا مفعما، فلا يكونوا ناجحين في غرضهم المشؤوم. وندعو الله تبارك وتعالى أن يحفظنا من شرور الحاسدين ومكر الماكرين. وأكتفي بهذه الكلمات.